بكم ده باش؟ انت تاني مكتوب على ايه؟ مكتوب عليه جنيه. خلاص يبقى بجنيه. تمام ماشي. وده بكام يا باشا؟ مكتوب عليه يا عم. مكتوب عليه 3 جنيه. خلاص يبقى ب 3 جنيه. ماشي هاخده. ماشي. والكبير ده بكام يا باشا؟ مكتوب عليه. مكتوب عليه 4 جنيه. 4 جنيه؟ وريني كده ب 4 جنيه دي كده. اهو يا باشا. 4 جنيه؟ فين ال 4 جنيه دي؟